الغضب، النبي قال الغضب من الشيطان، وإنما خلق الشيطان من النار، وإنما تطفأ النار بالماء، فإذا غضب أحدكم فليتوضأ. زين وبده يخانق شمر وجا نويت الوضوء لوجه الله، اللهم بيض وجهي يوم القيامة يوم تبيض وجوه أوليائك، اللهم أعطني كتابي بيميني، اللهم إني أسألك العفو والعافية، اللهم لا تعطني كتابي بشمالي ولا تحاسبني حسابا عسيرا. هو عم يتوضأ خلص راح الغضب، ما بقى في غضب، ما بقى انه يطلع خلقه وتخانق، راح مشي الحال. واذا شفت حالك رح تغضب اكثر شلاح اواعيك فوت على الحمام، عميل دوش، راح الغضب. واذا توضيت وقف صلي. كان رحمة الله عليه الشيخ صالح العقاد، هذا كان إمام الشيخ محي الدين الله يرضى عنه، لكن كان شديد ويغضب أوام. فإذا أجا واحد تقلها عليه ما يحكي معه دغري، يلتفت على القبلة يقول الله أكبر، يوقف يصلي. يكون واحد عم يسأله تقل عليه، واحد بده يتبارد عليه، وين ما كان مجرد ما يشوف واحد رح يتقل عليه يلتفت للقبلة الله أكبر، بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين. واحد قال له أنا عم بسألك وأنت بدك تصلي هيك فيك بصلاتك، غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين، الله أكبر. هذاك عم يعيط وهو عم يصلي. هي يا ابني صفات من صفات أهل العلم، فلما يغضب يتوجه للقبلة يصلي. انت غضبت ما بدك تصلي، مالك متوضي، بسم الله الرحمن الرحيم، قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس، بسم الله الرحمن الرحيم، قل أعوذ برب الفلق. هذاك عم يحكي وانت عم تقرأ قرآن. هذا يا ابني المؤمن صبور، تحمل، بيسمع كلام، بيسمع إيذاء، بيسمع كذا، صبور تحمل. لو بدك النفس تفور بدها تغضب لاحظ أن الله معك، فأعطي قلب بارد من غير ما تغضب. وإذا أعطيت قلب بارد من غير الغضب الملك كتب لك الحسنات ومحى عنك السيئات. وقد قال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم في من دفع غضبه، قال عليه الصلاة والسلام من دفع غضبه دفع الله عنه عذابه، ومن حفظ لسانه ستر الله عورته. يعني النقائص الله بيسترها. احفظ لسانك، لا تتكلم، لا تغضب.